طب ما نسمع حاجة كده برضو تمام تانية. يعني تمام احنا جايين النهاردة نستغلك بصراحة يا شريف، انا جايين مبسوط اللي انا مع نسمع حضرتك عزفك والله. اكتر. انا كمان اللي مبسوطة اكتر ما نتكلم. ان شاء الله يا فندم. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه بقى هتسمعني؟ هسمع لحضرتك اول حاجة اتعلمتها على العود. اول حاجة؟ اه طب يلا نشوف اول حاجة كده. تمام.